في المجتمعات الخايفة المحبوسة المخطوفة من حكامها المطعونة من رجال دينها وفنانينها ومثقفيها، الزمن دايما بيبقى واقف بالنسبة لأفراد المجتمع ده. الحياة سريعة جدا والفرد ما تأهلش كويس أبدا عشان يعرف يجاريها أو يقف يراجعها ويفكر فيها. طفل بيلعب مش شايل أي هموم، أصبح مراهق شايف نفسه الدنيا وما فيها، بيكبر والطفل لسه جواه. قطر الحياة ما بيرحمكش، شعور دايما بأن الماضي كان أفضل، الماضي بس هو الزمن الجميل، المستقبل بالنسبة له مجرد ذكريات هزيمة وتجاعيد، مستقبل مظلم وحاضر أظلم. رغم انك ما خدتش فرصتك الكافية في النضوج واكتشاف نفسك، ورغم انك كنت منتج في مجتمع يهمه قوي انك ما تعرفش نفسك، ومع ذلك بتبدأ تنتج طفل جديد وتنسى ان التربة مالحة وكل الوعود هتموت. ومن هنا بتبدأ المعضلة، طفل جواك لازم يتقتل لانه اصبح ملوش مكان، وطفل جديد لازم تحميه من كل اخطائك اللي انت للاسف ما خدتش وقتك في تحليلها وفهمها وحلها. وزيك زي كتير من ابناء جيلك اللي اصبحوا موتى احياء، كل واحد فيهم بيبكي على ليلاه لوحده. بتحاول تهرب بابنك بغض النظر عن اي شيء اخر. املك الوحيد في مجتمع ما فيهوش عداله اجتماعيه، ما فيهوش اي عداله، هو المستقبل. فبيكون الثمن انك تضحي بنفسك عشان تنقذ مستقبل اولادك. مش هنكد عليك واقولك ان ابنك هيحصل له نفس اللي حصل لك بالظبط، لكن عشان انت كنت شجاع في الفرصه الاولى، ومش بس حافظت على مستقبل اولادك لكن كمان حافظت على مستقبل اولاد غيرك، لانك وانت بتتحول زومبي كنت راضي ومبسوط وكان عندك معنى لموتك، هخليك تفضل عايش. قطر الحياة هيديلك فرصة تانية، بس بشرط تفضل روحك عايشة في القطر، ما تفرقش المحطة. والمرة دي بدل ما هتكون ضحية هخليك انت الجلاد. 선생님, 잠깐 시간 좀. 예수 안 믿어요. 그게 아니라 제가 오늘 선생님에게 그 좋은 기회를 드리고자. اهلا بكم مرة اخرى من كوريا الجنوبية، احدث منتجات الحكم العسكري سابقا والرأسمالي حاليا. اهلا بكم في مجتمع الاولد بويز الكوري اللي رغم كبر سنهم وكبر مشاكلهم الا انهم لسه بيلعبوا العاب الاطفال مرغمين. واحب اعرفكم على بطل هذه الحلقة، الاهبل الجديد جي هون. اودايسو جديد بنبدأ نتعرف عليه زيه زي اودايسو وزيه زي سوكو بطل ترين تو بوسن. يوم عيد ميلاد بنته جيهون زيهم بالظبط، اب فاشل وزوج فاشل. 애한테 뭐 해줬는데 너 그럴 자격 있다고 생각해? 너 가영이 나타날 내 옆에 있기라 했어? ولكنه عايش عالة على امه لانه مش لاقي وظيفة بعد ما تم طرده من المصنع اللي كان شغال فيه. 회사가 어렵다고 다 나가라잖아요. 10년 넘게 일한 회사인데. شخص مقامر مصدر دخله هو الرهان على الحصنة، ما بياخدش تماما بالأسباب ولا بيعيش حياته بأي نوع من أنواع الحكمة. حتى لما بيكسب بالحظ لأنه اختار أرقام عيد ميلاد بنته. من هذا الجانب تقدر تشوف جيهون كشخص فاشل وسيء، تقدر تشوف إن جوز زوجته السابقة هو شخص ناجح، ولكن السؤال هنا ليه مادام زوج مراته السابقة شخص ناجح عايز يروح أمريكا؟ ومن السؤال ده تقدر تعرف إن كوريا هي السبب في كل ذنوب جيهون. 혼자 기다시피 해서 병원 가서 좀만 더 늦었으면 가영이 죽을 뻔했어. 그놈은 그날 죽었어. 내 눈앞에서 병원에도 못 가고 죽었다고. جيهون هو نتاج لمجتمع عسكري اتربى وكبر فيه زيه زي اودايسو، رغم انه اصغر منه بكتير الا انه برضه شاف اشاره خضراء فمشي، وزيه زي اودايسو شاف اشاره حمراء فوقع في الفخ، وشاف اللي حواليه بيموتوا ولو اتحرك بس لانقاذهم هيموت هو كمان. 자동차 회사에서 큰 파업을 했었어. 거기서 사람이 죽었지 않나? في المجتمعات الكافرة بالعدالة الاجتماعية اللي فيها الغني بيطحن الفقير والسلطة دايما واقفة في ظهر الأغنياء وبتحميهم مهما مارسوا من موبقات، بيبدأ المواطن يشعر بغريزة الانتقام، ولكنه لما بيفشل بيرجع كلب تاني خاضع زي اودايسو بالظبط. جيهون بينفصل عن الواقع، بيتجه المواطن المقهور إلى تغييب عقله، نسيان الماضي اللي للأسف مهما هرب منه بيرجع له تاني في أوقات خوفه ووحدته. الخوف والوحدة والقهر بيسيبوا علامة فيك لا يمكن تتشال، وبيكون حلها هو انك تهزر وتضحك، تبقى تافه غير مبالي. اللامبالاة هي الحل السحري في المجتمعات المسحوقة دي، ولكن مشكلة اللامبالاة انك مش بتعمل خطة. 무계획이야 무계획. 너 그래. 계획이 없으니까 뭐가 잘못될 일도 없고
애초부터 아무 계획이 없으니까 뭐가 터져도 다 상관없는 거야. 사람을 죽이건 나라를 팔아먹건 시발 다 상관없다 이 말이지. فمع الزمن اللي عمال يمشي زي القطر وانت واقف مكانك بيجيلك اكبر كابوس ما عملتش حسابه، الديون هي القشة اللي بتقسم ظهر جيهون وامثاله في هذا المجتمع المسحوق. في لعبة سكويد جيم بنلاقي ان جيهون مش لوحده اللي مديون، ده البلد كلها مديونة. بنلاقي ان في كتير جيهون، وبنلاقي ان كلهم اودايسو، مجموعة من الغير مبالين مفتقدي الحكمة، آباء وأمهات فاشلين، ضحية لآباء وأمهات فاشلين، وكلهم أمامهم بس فرصة واحدة عشان ينقذوا مستقبل أولادهم حتى لو هيموتوا، في إشارة وإسقاط واضحين جدا على السبب الرئيسي في كل ما آلت إليه الأوضاع في كوريا في المقام الأول، وهو وقوعها في ديون ما قدرتش تسددها. بدأت كوريا تضحي بأولادها على أمل إن أولادهم يعيشوا، وكالعادة زي ما بارك تشان ووك في تحفته الأولى عبر لنا عن رخص جسد المواطن الكوري وإنه ملوش أي حرمة، لأن الجسد وحرمته وكرامته كانت هي تمن بناء الوطن، تمن الخرسانة اللي اتصبت في المباني. بيوري لنا برضو دونغ هيوك صانع عالم سكويد جيم نفس الشطات اللي وريها لنا بارك تشان ووك، أمام كل جثة هتموت هينزل للباقي فلوس. كأن الجسد الكوري هو العملة، هو بير البترول اللي مربوط بسعر الدولار والبورصة، وكل ما نحرقه هناخد فلوس. الكلب المدرب ده هو منجم الذهب، هو المورد الطبيعي اللي كل ما هنبيعه هناخد فلوس. ودايسو لما كان عايز ينتقم من الجسد. 머리끝서부터 발톱까지 이 지구상 동서남북 어디서도 네 시체를 찾을 수 없을 거다. 내가 잘근잘근 씹어먹을 테니까. ولما بيكتشف مكان السجان بينتقم منه برضه عن طريق الجسد، كل سنة بتساوي سنة. 내 15년을 고스란히 갚아주겠다. 한 개씩 뽑힐 때마다 1년씩 남는 거야. الجسد الكوري في الواقع وبالتالي في السينما والدراما الكورية أصبح هو العملة المتداولة، ده حتى السجان لما حب يملك السجن بتاعه دفع إيده تمن. 당신은 이게 뭐야? 박철웅 씨 손은요? 이 병신아. 그 감금방 있죠? 이사 가야 된다고 그래서 그 건물 주고 산 거란 말이야. 내가! ساعات طموحي يقلب غرور، ما يهمنيش ساعات بطاطي وافوت حاجات عشان اعيش. مع الوقوع في فخ الديون الفلوس بتبقى هي الحقيقة الواضحة الوحيدة، هي الشمس وهي القمر، هي الغاية والأولوية. قصاد كل جثة هينزل فلوس، هنقتل الإله جوانا وهنعبد الفلوس، هندوس على بعض، هناكل لحم بعض، هنضحي بجسدنا بكرامتنا عشان نخلص الوطن من ديونه ونجيب له فلوس عشان نبني مستقبل أفضل لأولادنا. فكان لازم مسيح هذه الفكرة، التضحية بالنفس عشان خاطر الأولاد، بطل ترين تو بوسن يكون هو المبشر للعبة الكبيرة دي. مش بنشوفه طول المسلسل غير في القطر، في بداية المسلسل وفي نهاية المسلسل، عملية عبثية اتزنق فيها المواطن الكوري اللي لسه ماشي على نفس خطى العهد القديم للأسف، عهد جيل أودايسو اللي ضحى بنفسه عشان خاطر بنته، اللي مسح ذاكرته عشان يحمي بنته من جهله وغبائه وأخطائه، بدون ما يفكر إنه ما اداش لبنته أي دليل ولا أي درس، بدون ما يعترف لها بفشله، نقل لها ذنبه بدون أي تفكير. خليتنا احتاجنا ومدينا ايدينا لاموال الغير، وحضرتك خرمان وسايبني. انت فاكره الفيلم اللي شفناه في المنصوره؟ فيلم فرانكنشتاين، شبح فرانكنشتاين، فاكراه؟ مالك؟ اهو ده انت وطولما. ساعات ببان رغاي وساعات ما بتكلمش، ساعات بعيط من الألم وكتير ما بتألمش. أودايسو الجديد برضه فضل يطنش ويسكر وينسى، فضل يتدين وما يواجهش مشاكله، ياخد قروض ويدمر نفسه. وفرانكنشتاين الوطن الزائف عمال يكبر، وقال ايه؟ مفهم نفسك انك بتبني الوطن يا أودايسو يا حمار، انت الوطن اللي المفروض يتبني، انما اللي بتبنيه ده هو فرانكنشتاين اللي هيطلع ياكلك انت وعيالك. بخاف وساعات بهون، ساعات بكون مجنون، أنا مش بيحكم كون بس الإيدين ما تطولش. أثناء انتشال جثث أطفال المجتمع الكوري الجنوبي اللي كانوا طالعين في رحلة مدرسية في العبارة، وسط اختفاء لرئيسة الجمهورية عن الأنظار تماما أثناء الواقعة، ومع كشف التحقيقات عن تورط شركات التشيبلز زي سامسونج وغيرها في غرق العبارة المتهالكة عمدا عشان يتم التخلص من سيارات وإلكترونيات طبعا في مبالغ التأمينات، دون أي اعتبار لأرواح الطلبة اللي كلنا حاولنا نحافظ على أرواحهم من أيام الحكم العسكري، إلا إن الوعي الجمعي للمجتمع الكوري بيبدأ يتذكر صرخة بونج جون هو المخرج الكوري في عام 2006 في تحفته الكوميدية الغامضة المرعبة The Host، اللي كان بيحذر فيها بونج جون هو المجتمع الكوري
من تسلط وتمكن السياسات الرأسمالية الأمريكية من عصب السياسة والاقتصاد الكوري. انت بتعمل كده ليه يا ابني؟ بذاكر في الثانوي علشان اقدر اجيب مجموعة وادخل الجامعة، وبذاكر في الجامعة علشان اعرف اجيب تقدير واتوظف، وبتجدعن في الوظيفة علشان يزيد مرتبي واترقى، وبدور على شغل بعد الظهر عشان اعرف الاقي سكن واتجوز. تعبت يابا مفيش فايدة. في أحد المختبرات العلمية في كوريا الجنوبية بيطلب الدكتور البيك بوس الأمريكي بدون أي سبب يذكر من المساعد بتاعه الكوري الجنوبي ابن البلد إنه يرمي كميات مهولة من الفورمالين في المصارف اللي بتودي على نهر هان، شريان الحياة في كوريا الجنوبية. They are toxic chemicals and the regulation states that Pour them right down the drain, Mr. Kim. but you know this is not just any toxic chemicals, so you The Han River is very broad, Mr. Kim. Let's try to be broad-minded about this. وأثناء انشغال المواطن الكوري العجوز بالصيد اللي محتاج وقت وصبر، وأثناء التزام الشاب الكوري بساقية العمل لدرجة الانكسار والانتحار، فرانكنشتاين بيكبر يوم بعد يوم. 커다랗고 시커먼 게 물속에 정말 먹었어? 뭐 임마 뭐? وبنقابل أودايسو جديد تافه غير مبالي، ضرب لنا شعر أصفر زي الأمريكان، غير مهتم بأي شيء غير نفسه، لحد ما بيطلع فرانكنشتاين من قلب النهر وبيخطف منه بنته. وحش بيطلع من قلب نهر هان في تجسيد ساخر من فكرة معجزة نهر هان، معجزة تسببت فيها الديون الكورية للولايات المتحدة، معجزة تسببت بانفتاح اقتصادي وثقافي مهول على الولايات المتحدة، خلت المواطن الكوري حتى وهو جوه بلده عبارة عن مواطن درجة تانية. 이번 한강 둔치 괴생물체 난동 사건 때 괴생물체에 맞서 용감히 싸우다 한쪽 팔 잃은 미팔군 도널드 화이트 하사는 현재 미팔군 의료기관에 옮겨져 치료를 받고 있습니다. I can't give any of that information without the approval of the United States. معجزة صنعها نظام عسكري قمعي، أنتجت ثورة اقتصادية وصناعية عملاقة، ولكنها ما بنتش إنسان، ما بنتش وطن، بنت معسكر، بنت عبيد للفلوس وللرأسمالية الأمريكية. مفيش حاجة بتحصل. أنا آسف يا عم، مفيش حاجة بتحصل، لكن هعوضك أنت وأختك عن كل حاجة. أنا هسافر بره، هروح أي بلد، هقبل أي عقد يجيلي، هحط القرش على القرش، هجوع عشان أكفر عن غلطتي. أرجوك يا أحمد، اقبل اعتذاري لأني علمتك. اقبل اعتذاري، اقبل اعتذاري، اقبل اعتذاري. أنت هتجددوني. في فيلم ذا هوست بيعرض لنا بونج جون هو جميع أجيال المجتمع الكوري عن طريق أسرة كورية بتضحي بكل شيء عشان إنقاذ بنتهم آخر العنقود من إيد سامسونج وإخواتها. وخلال الرحلة دي بنشوف تجاهل تام عجيب للمشكلة الحقيقية، الوحش، المصيبة اللي موجودة في قلب النهر، وكل إعلام وأجهزة وإمكانات الدولة الغبية بتكثف جهودها لإلقاء القبض على الأسرة اللي شاكين إنهم جالهم فيروس نتيجة للمسهم للوحش. والمجانين بدل ما يحاربوا الوحش الحقيقي جابوا اللوم على المواطن اللهبل. The virus must be in here. It has got to be in here. Now this is strictly confidential. ما تقولي تحت الأرض اللي أسبوعين 아니 뭐야 나 지금 현사한테 가야 되거든. 아저씨 제발 살려줘. 아저씨 내 매점 문 좀 꺼줄게. 내 مصافي وقوانين طاقة وعلوم هتطلعي فوق عالم مجنون عم بحفر نازلك عم بحفر. افهم الأول، انتوا هتعملوا فينا ايه؟ هناخد كل حاجة ونغسلها ونرجعها مطرحها عشان تخرج من عندنا مبسوط من كل اللي حواليك، متوافق مع المجتمع. بالذمة يا دكتور، ده مجتمع يستاهل إني أتوافق معه. 너희들이 시체에서 장기를 떼어내서 팔든 장기를 통째로 씹어먹든 바깥
바깥 세상에서 불평등과 차별에 시달려온 사람들에게 평등하게 싸워서 이길 수 있는 마지막 기회를 주는 거야. في سكويد جيم بيعرض لنا صانع العمل المجتمع الكوري الحديث. بنشوف نفس مشاكل الأجيال اللي شفناها في دي هوست. ستات كبار شبه الأم في فيلم مادر اللي اتكلمنا عنه الحلقة اللي فاتت. ستات دقة قديمة عايشوا بداية الحكم العسكري، ملحقوش ركب التطور الصناعي الهائل اللي حصل في المجتمع. سذج، طيبين، وأهم حاجة عندهم النزعة القومية. 미국으로 그냥 들어가 보면 한국말 다 까먹고. الجيل اللي خلف ثوار أحرار ولكنهم ما كملوش المشوار. جيل ثار على رأس الحكم العسكري ولكنه فشل في اقتلاع المشكلة من جذورها وفضل متعايش معاها، ولكن الزمن وقف عنده وأصبح اولد بوي. جيل نص سوا، مش كله مؤهل ومش كله جاهل. اللي متعلمش فضل فقير وتافه ومديون. 다음 달까지 못 갚으면 여기 신장 하나라, 여기 안구 하나 대신 가져간다. 오케이? بعضهم كان سائر. 이런 인간들을 우리 고향에서 뭐라고 부르는 줄 알아? 혁명적인 개새끼. ولكن مع فشل الثورة الزمن وقف بالنسبة له وما قدرش يتعايش، فتحول لمجرم خارج عن السيطرة وعدو للمجتمع. 실은 빨갱이 씨발년이. 언니 오빠들. والنساء رغم قوة شخصيتهم إلا أنهم لسه في نظر المجتمع الطرف الأضعف. 여자랑 노인이랑 편 먹기 싫은 거잖아. 목숨이 달렸는데 당연한 거 아니야? 맞습니다. 하나님께서 아담의 갈비뼈로 하와를 만드신 뜻이 있어요. 하나님께서 주신 역할과 쓰임이. 병신들. 여기가 무슨 에덴 동산이야? بعضهم اتجه للدين ولكن أكل العيش مر. 길 잃은 어린 양아, 넌 오늘 십자가에 못 박힌 사람들의 통곡이 들리지 않느냐? 우리는 그들의 희생과 피로 또 하루를 살아남았다. 지랄. 지 손으로 죽여놓고. أما اللي اتعلم منهم باع ضميره وداس على مبادئه وأصبح أيضا إيكاروس زيه زي كل الباقيين. 쌍문동의 자랑, 쌍문동의 낙후기른 천재. 서울대 경영학과 수석 입학 조상우가 뭐가 걱정이야? 다시 펄면 되지. 엄마한테 가서 다 말씀드리고 새로 시작해. وفي منهم اللي قدر فعلا يطير لفوق ويكمل تعليمه، أصبح وسط الآلهة، ولكنه عمره ما قدر يبقى منهم. ولكن عشان يحافظ على مكانته مطالب ان يكون دايما مشاعره ميتة، آلة روبوت خارق الذكاء، لدرجة بتضطره انه يقتل الجيل اللي اصغر منه، الجيل العنيد اللي ظهر في بداية الألفية، الجيل اللي طمر فيه التعليم وبدأ يتعلم من اخطاء ابائه، واللي بدوره انتج جيل جديد غاية في التطور والذكاء. في تجربة اتعملت بين طلاب الجامعات البريطانيين وطلبة الثانوية الكوريين، الطلبة البريطانيين أحبطوا وفشلوا تماما في حل الامتحانات الكورية المترجمة ليهم بالإنجليزية، في حين إن طلبة الثانوي الكوريين حلوا امتحانات طلبة الجامعات الإنجليزية باللغة الإنجليزية في 8 دقايق بس. وده اللي بنشوفه في فيلم باراسايت مثلا. الأجيال الجديدة، البنت رغم إنها فقيرة إلا إنها عبقرية في تحليل اللوحات، والولد فعلا ينفع يبقى أستاذ. جيل كله مؤهلين، ولكن لأن فرص العمل قليلة ومحدودة والحيتان مسيطرين على السوق، فلو مفيش واسطة أو ليك علاقة بحد غني مش هتلاقي فرصتك، على عكس جيل الأب والأم اللي رغم إنهم أيضا مؤهلين وأبطال ومش كسلانين أبدا، إلا إن دايما كان ليهم أخطاء غبية، واللي بيرسم لهم الخطة دايما هم الأبناء. الأبناء دايما هم اللي بيعملوا الخطة. 아버지, 죄송해요. 제가 책임질게요. وده اللي بنشوفه أيضا في سكويد جيم بشكل أكبر. الجيل الصغير هو اللي بيدي نصائح لآبائه. 근데 이거 엄마가 보면 هو اللي بياخد بالأسباب. 이걸로 담배는 피지 말고. 아빠 담배 끊었어. هو اللي عارف قواعد اللعبة. ولكن المشكلة إن الجيل الجديد ده عشان فعلا نقدر نحافظ عليه لازم يروح أمريكا، لازم يخرج من هذه البلدة الظالم أهلها، فلازم عشان ننقذه نخف الزحمة. إحنا الآباء لازم نضحي بحياتنا، لازم نموت وهو يعيش. وعلى جانب آخر بنشوف المجتمع اللي ما دخلش أصلا لحد دلوقتي المدرسة. كوريا الجنوبية بالنسبة له جنة، كوريا الشمالية البلد المنغلقة تماما على العالم، اللي شعبها الزمن وقف عنده تماما، واللي اقتصادها قايم على تجارة المخدرات والسلاح والأنشطة الإجرامية اللي بتدخل ملايين للحاكم اللي نصب نفسه إله على شعبه، وشعبه لحد دلوقتي فاهم انه قافل عليهم لانه بيحميهم من الحروب اللي بتحصل في العالم بره. تلميذ قدر يهرب فلاش عليها مسلسل سكويد جيم تم اعدامه هو وزمايله ومدرسينه بتهمة خيانة الوطن والزعيم والاله كيم يونغ، واللي في ظل نغنغته هو وحشيته بثروات البلد شعبه بيموت من الجوع والفقر والجهل والحبس. فبنشوف لاجئة هربانة بمعجزة من كوريا الشمالية، أمل حياتها الوحيد هو إنقاذ أهلها من قبض الدكتاتور كوريا الشمالية، اللي حتى بعد ما أهلها هربوا للصين قدروا يرجعوهم تاني لكوريا الشمالية.
وبنشوف لاجئ آخر مسلم باكستاني ساذج هربان إلى المر من اللي أمر منه، طمعا في لقمة عيش حلال يأمن بيها مستقبل أولاده، وهربا من بلده اللي الزمن فيها مش واقف بقى، ده ماشي بالعكس. دول كافرة بالحياة وبالإنسانية واخدة الدين والقوميات كحجة للضحك على الأولد بويز اللي عايشين فيها، ومن هنا بنقدر نشوف كوريا الجنوبية على إنها جنة لأي حد عايش براها، ولكنها في الحقيقة جحيم على اللي عايشين جواها، لأن كوريا الجنوبية للأسف مش وطن، هي شركة رأسمالية أمريكية كبيرة. لو أنت موظف هتاخد مرتب عالي جدا تقدر تعيش بيه في الجنة فعلا، وبرضه في طبقات. لو أنت فعلا متفوق هتشتغل في سامسونج او هيونداي، هتاخد مرتب وزير في اغنى بلاد العالم، هتشتغل في ظروف عمل يحلم بيها اي كائن فضائي. اما لو فشلت في الثانويه فيلا يا كلب روح على LG ولا على كيا. ايه يا نهار اسود، سقطت في الامتحانات؟ اما لو اتطردت من الشركه فمفيش وطن ولا عداله اجتماعيه تقدر تحاسب الشركات دي، هتترمي في الشارع وان شاء الله تاكل من الزباله. المؤهلين على قفا من يشيل، ده احنا 50 مليون يلا، يعني لو عايز تاخد اجازه 3 ايام هجيب 10 غيرك بكره الصبح وكلهم مؤهلين ومتعلمين واشطر منك كمان. فحتى الموظفين في هذا المجتمع بعضهم فوق بعض درجات. المربع هو السلطه الاعلى، هو الأذكى، هو اللي من حقه يراقب الجميع، هو اللي من حقه يتكلم مع بعضه وعنده ميكروفونات في الماسك بتاعه. 자발적으로 어떤 강압도 없이 이 게임에 자원하셨습니다. 돌아가서 남은 인생을 빚쟁이들에게 쫓기며 쓰레기처럼 사시겠습니까? 아니면 저희가 드리는 마지막 기회를 잡으시겠습니까? فبالضرورة هيكون هو الأصغر سنا، لأن دول الأكثر ذكاء وتطورا في المجتمع، عكس الدوائر اللي مش من حقهم يشيلوا سلاح واللي بيتراقبوا زيهم زي اللاعبين، ومش من حقهم حتى إنهم يكلموا بعض. وسط الاتنين دول المثلثات اللي مصرح ليهم بحمل السلاح، واللي واضح من أشكالهم إنهم في الأصل مجرمين أو رد سجون، يقدروا ياخدوا قرارات من دون ما يرجعوا للمربع. وكل دول بيرقصهم صاحب القناع الأسود مدير الألعاب الكوري، حلقة الوصل بين الكوريين والنظام الإلهي المالي الجديد. ورغم كل هذا التطور التقني الهائل إلا أن وسيلة التواصل مع الآلهة الجدد تليفون قديم، لأن للأسف هذا النظام الطبقي العسكري الكوري هو في الأصل نظام قديم متأصل في عقلية الأجيال الكورية تباعا. وعشان تتواصل مع هذا النظام لازم تتكلم إنجليزي، تأكيدا على نظرية بونج جون هو إن الولايات المتحدة هي أصل كل الشرور الواقعة في كوريا الجنوبية حتى من قبل انقلاب بارك تشون هي. Order. Order is the barrier that holds back the frozen death. We must all of us on this train of life remain in our allotted station. Occupy particular position. Good evening, ladies and gentlemen. Welcome aboard. Once you have located your seat, we ask that you please step out of the aisle. في ليلة غابرة على ركاب وطاقم الطائرة الكورية في مطار جون اف كينيدي بنيويورك، بتركب ابنة مدير شركة الطيران الكوري على متن الطائرة، طائرة تابعة لشركة كوريان اير، واللي لا تقل ابدا عن باقي اخواتها التشيبلز فسادا. ولكن اللي حصل الليلة دي كان مرعب وغير تاريخ كوريا الجنوبية للأبد. بنت رئيس الشركة بتطلب مكسرات من نوع ماكاديميا، حاجة غالية كده لو عرفتوها تبقوا تشيبلز، ولكن للأسف مضيفة الطيران بتدي المكسرات لبنت مدير الشركة في كيس بدل ما تديها لها على طبق فاخر، وده اللي أزعج بنت مدير الشركة بشكل جنوني. رمت المكسرات في وش المضيفة واقتحمت كابينة الطيران قبل الإقلاع، وتعدت هي والبودي جاردز بتوعها على طاقم الطائرة لفظيا وجسديا، بل وأجبرتهم إنهم يركعوا لها بالعنف، ده غير إنها وعدتهم بإنها هتنهي عقودهم وهترميهم في الشارع. هذه الواقعة التي عرفت عالميا باسم غضب المكسرات، واللي بسببها تعطلت حركة الملاحة الجوية في واحد من أكبر وأهم مطارات العالم، وأثرت على حركة الملاحة في العالم كله. لو دي واقعة شفتها في فيلم كنت هتقول إيه الأفورة بتاعت المخرج دي، ولكن خليك دايما فاكر إن السينما مهما أفورت فالواقع خياله أوسع بكتير، والسينما بس يدوبك مراية صغيرة للقبح بتاعه. A shoe belongs on your foot. A hat belongs on your head. I am a hat. You are a shoe. I belong on the head. You belong on the foot. I belong to the front. You belong to the tail. When the foot seeks the place of the head, a sacred line is crossed. Know your place. Keep your place. Be a shoe. الواقعة دي مع واقعة العبارة كانوا الفتيل اللي أنتج ثورة جبارة في كوريا الجنوبية، ثورة الشموع اللي قدرت فعلا إنها تطيح بالرئيسة الفاسدة بنت الجنرال الفاسد.
welcomed the court's decision. I've been attending the Saturday protest for weeks. Finally, President Park is impeached. I'm so happy. I believe strongly that a new age will open now that we've achieved the impeachment we yearned for. But just 100 meters away, thousands of pro-Park supporters dressed up in military uniforms vented their anger about the impeachment decision. لم يكن المواطن الكوري يعلم أن مقولة جمهورية سامسونج التي كانت تطلق على جمهورية كوريا الجنوبية على سبيل السخرية ستصبح مع مرور الأيام واقعا ملموسا. فبالرغم من تورط رئيسة الجمهورية المعزولة مع وريث شركة سامسونج عن أبوه في فضائح الرشوة والتربح، إلا أن رئيسة كوريا الجنوبية تمت عقوبتها بالسجن لمدة 20 عاما جراء ما اقترفته من خيانة للوطن. أما وريث شركة سامسونج فاكتفى الوطن بحكم لمدة 5 سنوات، وبعدين اتخفف لسنة في الاستئناف، وبعدين روح بيته عادي قبل ما يكمل السنة ليضرب الوطن مفك في خيال السائر بونج جون هو ودستوبياته العبثية. الوطن عبث في الجميع. رئيسة كوريا تتحرق في انتخابات ونجيب رئيس تاني، إنما سامسونج لما صاحبها يموت مين هيورثها؟ مين هيشغلها؟ انتم تفهموش ولا ايه؟ يلا حبيبي احنا اسفين، روح افشخ الوطن تاني. The country has decided together that justice and common sense exist. This is a great victory for the people. To those who competed with me, I would like to say thank you. I would like to hold hands with everyone. I would like to go forward from tomorrow. I will be president for everyone. كل ما تفقد الأمل في الناس ومهما طال العدم والعبث بيجي الصبح تاني. صديق عمر رو مو هيون اللي انتحر الحلقة اللي فاتت، ومدير مكتبه ورفيق دربه النضالي الطويل ضد الفساد وضد سامسونج واخواتها مون جاي إن، أصبح هو رئيس الجمهورية. ثورة الشموع اللي جذورها بدأت في الثمانينات على إيد شباب في جوانجو، أبنائهم وأحفادهم فضلوا مكملين مشوارهم ولسه، ولكن المرة دي غير كل مرة. الأجيال الجديدة من الشعب الكوري حاليا مش جاهلة زي زمان، وصعب جدا تضحك عليهم. الشعب بقى فاهم إن الحل مش في مخلص هيجي يحلله مشاكله وهو قاعد يسقي نودلز في مية الكيمشي. مون جاي إن بيسيب قصره الرئاسي الفخم البيت الأزرق، والأول مرة الرئيس الكوري بيكون مكتبه في مجمع حكومي في وسط العاصمة القديمة سيول. ده حتى الحزب الوطني تم حله، والكورونا جت وقهرناها. الشعب الكوري عرف ان لازم يكون في شيء اسمه مجال عام. كوريا حاليا فيها مجموعة من اقوى الجمعيات الحقوقية والتنظيمات النقابية والحركات النسوية وداعمي الاقلية في العالم كله، والاهم من كل ده هو فكرة الهاليو اللي بتتبناها وزارة الثقافة الكورية. الفكرة اللي بدأت بفضل مرشح الثورة السابقين كيم داي يونغ ورو مو هيون اللي فتحوا مجال حرية الرأي والإبداع من بداية الألفية، عشان دلوقتي كوريا تبدأ تعرف ان الاستثمار الحقيقي في الإنسان مش بس في العربيات والتلفزيونات. مشروع الهاليو أو الموجة الكورية الجديدة هو الانتقام الكوري الجديد من العالم كله وخصوصا الولايات المتحدة، انتقام عادل عن طريق غزوها ثقافيا. القوى الناعمة أصبحت هي السلاح الكوري النووي الجديد، ومش بس أمريكا، ده غير اليابان اللي كوريا حطت لهم قدام سفارتهم تمثال لضحايا فضيحة نساء المتعة الكوريات عشان كل يوم ينكدوا على موظفينهم وهم رايحين الشغل. 정치적이라는 말이 그 현실 정치인들이 하는 것만이 정치적인 게 아니고 사실은 그것 자체가 지금 세상이 이전처럼 늘 미국, 백인, 남성, 영어 사용하는 사람이 중심이 되고 나머지는 다 부수적이고 주변적인 인물로 이렇게 계층화되었었던 이 전 세계의 질서가 제가 이런 이제 방탄이 막 성공하면서 이걸 보면서 느끼는 게 어쩌면 이 억압적인 구조 자체를 우리가 무너뜨릴 수도 있겠다. 오늘의 날씨 일기에 보는 맑음 햇살 밝은 오후 무작정 어딘가 향하는 발걸음 너와 자주 걷던 거리. قبل فيديو جانجام ستايل كان اليوتيوب عبارة عن موقع تخش تشوف عليه مهارات رونالدينيو وتقليد فنانين. اليوتيوب نفسه ما كانش متخيل انه يقدر يبقى هذا الوحش العملاق اللي اصبح عليه دلوقتي بعد ما جانجام ستايل عدت المليار مشاهدة. قدر اليوتيوب يفهم انه سلاح غزو ثقافي عابر للقارات وبدون ما يبقى عندك الامكانات الهوليوودية الجبارة، ومفيش حد قدر يستغل الاسلحة الحديثة دي قد وزارة الثقافة الكورية. الوضع حاليا في كوريا فريد جدا من نوعه، مش زي العادة دولة في صراع مع شعبها. في كوريا الجنوبية الشعب والدولة
واحدة واحدة بيصبحوا ايد واحدة ضد سيطرة شركات العائلات العملاقة، وراس الحربة في الحرب دي هم المحاميين والحقوقيين والمدنيين اللي اصبحوا محتلين كل المناصب القيادية بعد حل الحزب الوطني اللي كان بيحتوي على رجال الاعمال الفاسدين واصحاب النفوذ. وراس الحربة الاخرى والاهم الشادو سترايكر اللي جاي من ورا عشان يجيب اهداف في الجميع هو وزارة الثقافة الكورية. المنصات الجديدة للمحتوى المرئي زي يوتيوب ونتفليكس وغيرهم اصبحت هي ساحة الحرب الجديدة لوزارة الثقافة الكورية، في الوقت اللي الجامعات الكورية ومختبرات سامسونج شغالة على ابحاث علمية واجهزة طبية تفحصك وتعمل لك العملية في دقائق بسيطة بدون تدخل طبيب، في الوقت اللي الذكاء الاصطناعي بيستبدل سواق التاكسي والمدرس والعامل، اجيال جديدة تقدر تزرع وتحصد وتوزع انتاجها بالموبايل بتاعها وهم في باريس او في لندن. وزارة الثقافة الكورية بتستثمر في الانسان بكل قوتها مع الغزو الرهيب لثقافة الكيبوب للصين واليابان والشرق الأوسط. كل يوم في أطفال بتتخرج من معاهد الكيبوب للأطفال عشان الموجة الكورية تفضل مستمرة وتتطور لأجيال ورا أجيال. الكوريين بدأ ياخدوا بالأسباب في كل شيء. بتحب اليوتيوب؟ مش لاقي وظيفة؟ معاشك مش مكفيك؟ مش بتاع دراسة وعايز تفضل مقضيها جيمنج وانت في البيت؟ الدولة هتعلمك ازاي تبقى يوتيوبر محترف وتكسب فلوس بعيدا عن سامسونج وقرفها. ده غير الثورة الجبارة في مجال السينما والدراما الكورية اللي غزت كل المنصات بفضل معاهد السينما والموسيقى اللي غرقت جميع أنحاء كوريا. اليابان بتعمل قصص مانجا حلوة هنضربها في السوق. هنعمل قصص مصورة بس بالطول عشان تناسب أكتر جيل الموبايل والآيباد. ده غير ثورة المطاعم اللي بتدعمها وزارة الثقافة الكورية في العالم كله. مستحيل تمشي حاليا في أي عاصمة من عواصم العالم وما تلاقيش سلسلة مطاعم كورية. عقبالك يا طعمية. كل دول اتحولوا لأدوات اقتصادية لتنويع الاقتصاد وتحويله من اقتصاد صناعي وزراعي إلى اقتصاد ثقافي وإعلامي وجعله أكثر ديمقراطية للخروج من قبضة سامسونج. سكويد جيم بيوقع منصة نتفليكس من كتر الضغط، وبحقوق الملكية الفكرية بتاعته بتستفيد كوريا كل يوم ملايين من سياحة جديدة اخترعوها. سياحة سكويد جيم الكل نفسه يعيش التجربة الكورية، نفسه يركب الموجة الكورية الجديدة. مراكز الثقافة الكورية في الولايات المتحدة وأوروبا بعد سكويد جيم وثورة BTS الفنية بتستقبل طلبة كتير جدا عايزين يتعلموا كوري. بعد أول أسبوعين من عرض سكويد جيم بيزيد عدد متعلمي اللغة الكورية في بريطانيا على تطبيق دولينجو ل 76% و40% في الولايات المتحدة. 9 مليون إنسان على وجه الكرة الأرضية حاليا بيدرسوا كوري بسبب مسلسل سكويد جيم. The South Korean K-pop septet BTS will visit the White House next week to meet with U.S. President Joe Biden. There, they'll discuss the rising number of hate crimes against Asian Americans, as well as how to achieve better Asian inclusion. Figured I'd make you feel at home. You guys are good at this, huh? دول شرق آسيا عانت من أنظمة عسكرية غاية في الوحشية، واستغلوا الدين كمان أسوأ استغلال سواء المسيحية أو الكونفوشيوسية عشان يرسخوا فكرة السلطة الأبوية والذكورية داخل المجتمع. وده اللي هنتكلم عنه بشكل أوسع الحلقة اللي جاية. السلطة الأبوية والذكورية الكورية قديما خلقت الكثير من الأمراض اللي لسه الأجيال الجديدة شايلاها. أفكار سرطانية منذ نشأة الديكتاتورية على إيد سينج مانري والانقلاب العسكري اللي حصل من بعده واستمر تقريبا لمدة 30 سنة. فمش سهل أبدا إن الأمراض دي تزول وتتعالج في سنين قدهم أو ضعفهم من الديمقراطية. ولكن جميعهم دلوقتي بيحاولوا يتخلصوا من الافكار القديمه دي، بما فيهم الصين اللي حاليا شغاله على قوانين لسياده المدنيين. وده ادى انه لاول مره في التاريخ الحديث نلاقي ان الغزو الثقافي جاي من الشرق الى الغرب بعد سنين من التقليد السطحي للقيم الغربيه والامريكيه. بل ان في رايي ان BTS مثلا هيكون تاثيرهم اكتر بكتير من البيتلز، لان البيتلز كان اخرك يطلعوا لك في اسطوانه او راديو او مجله، انما BTS بيطلعوا لك في الفيسبوك واليوتيوب وانستجرام والاعلانات والتيك توك، السلاح الصيني الجديد. العالم كله بيتحرك ناحيه امتلاك اسلحه القوه الناعمه، ومن غير مناخ بيسمح بحريه الراي والتعبير وتداول السلطه في البلاد دي عمرها ما هتقدر تنافس نظم بقالها عشرات السنين بتصلح اخطائها عن طريق الديمقراطيه وتداول السلطه. فبدون عداله اجتماعيه حقيقيه ومؤسسات رقابيه ومجال عام قوي هتفضل كوريا الجنوبيه جنه من جنان الله على الارض لكل اللي براها، لكن كل اللي جواها نفسهم يهربوا منها. حتى بتوع الكيبوب اللي معظمهم بيكتئب وبينتحر من شده تحكم شركات الانتاج فيه والتعامل معاهم على انهم آلات ومنتجات. للاسف ضيعنا وقت كتير كلنا في اجابات الاسئله اللي طرحتها علينا اوروبا وامريكا، ولكننا عمرنا ما ذاكرنا اجابات اوروبا وامريكا على نفس الاسئله لما اتسالت لهم.
زمان لما كان بيجي رسول بدعوة أو فكرة جديدة للناس، أول رد بيقوله له هذا ما وجدنا عليه آباءنا. السلطة الأبوية أو الديكتاتورية بتلغي لك التفكير، بتخليك دايما واقف مكانك باصص للماضي، بتخوفك تمشي قدام خطوة ولكنك مجبر تمشي لقدام، ده مش بمزاجك. العالم مش كله في يوم وليلة هيتغير عشانك، والشجرة هتقولك الحق بص ورايا كافر وانت قاعد مكانك. انت اللي لازم تفهم ميكانيزم العالم وتعد له ما استطعت من قوة وتتطور معاه عشان تقدر تسوق انت القطر وما تبقاش مجرد جزمة مرمية في الدرجة الثالثة. لازم يبقى عندك خطة. Do I really look like a guy with a plan? You know what I am? I'm a dog chasing cars. I wouldn't know what to do with one if I caught it. You know, I just do things. الوقت بيعدي وصخرة الذنب بتاعت أجدادك بتفضل شايلها، كل سكوتهم وجبنهم وهبلهم وعدم مبالاتهم انت اللي بتشيلها. مفيش أجمل من الأب اللي بيعترف لك بفشله وبيحاول يخليك أحسن منه، لكن للأسف من خوفه عليك إنك تكرر فشله بيحاول يخليك نسخة مشوهة منه. عارف البيت ده خرب بيته، كان عايز يزرع الصحراء وابنه التاني سافر عشان يبني مدن سحاب. هو فين دلوقتي؟ هو فين؟ وفين المدن اللي بناها زعالي؟ شوف ما انتش منقول من 100 شبوره. ده اما عايركش بانه كان افضل منك وهو في سنك، فبتفضل ماشي بصخرة ذنبه لحد ما تتقتل بيها، او لحد ما تبقى انت اب شبه ابوك بتسلم ذنوبك لابنك يكمل بيها الطريق، رغم ان الاب الفاشل قال لابنه بلاش يا ابني تعمل خطة، احسن خطة انك ما تعملش خطة. الا ان الفيلم بينتهي على الولد وهو برضه بيعمل خطة، وانت عارف وابوه عارف وهو عارف ان خطته هتفشل، لانه إيكاروس ما عندوش اي امكانيات يقدر يطير بيها لفوق. وهو ده حاليا الدور اللي السينما الكورية ووزارة الثقافة الكورية بتلعبه، انها تقولك خلي بالك مش بتدي حلول مباشرة لمشاكل المجتمع، لان ده في حد ذاته سلطوية، ولكنها في كل قصة وفي اي جانرا بتعرض لك المشاكل باساليب غير مباشرة، عشان المباشرة بتقتل الخيال، ولو مفيش خيال مفيش حلول، عشان مع الوقت يبقى عند المواطن الكوري الادوات الكافيه انه يتامل في الحلول ويبص لمشاكله من اكتر من زاويه. وهي دي قيمه حريه الراي والتعبير اللي ما بقتش في الزمن ده رفاهيه او منه من السلطه، دي طريقه راقيه جدا لوضع مشاكلنا على الطاوله ومناقشه حلولها بيننا وبين بعض، بدل ما نعمل زي زمان وننزل نحدف بعض بالازاز والرصاص. وده اللي نجحت فيه الدوله الكوريه في السنين الاخيره، لان الثورات مش الشعوب اللي بتصنعها، عناد الانظمه هو اللي بيصنعها. الثوره نتيجه مش حل، والنتيجه ممكن جدا انها تزود المشاكل لو مفيش وعي، وهو ده اللي قدرت تنجح فيه الدوله الكوريه. احتوت الاجيال دي بالحريه مش بالقمع والخوف زي زمان، ولكن ده للاسف جه بعد وقت متاخر جدا. 네, 충분히 만족하고 있어요. 좀 만족스럽지 못합니다. 그럼 복지 좀 좋은데 스위스나 막 이런데요. 일단 제게 주어진 상황을 어떻게 잘 슬기롭게 이제 어르신 분들은 그걸 잘 이해를 못 해주시고 저는 지금은 잘 해준다고 생각하거든요. 막 많이 일자리도 막 해주고 청년 대출이라든지, 그러니까 앞으로도 더 그런 게 개발이 돼야겠다. أنا يمكن حكيت قبل كده وقلت إنه علي بن أبي طالب قال لو أن الفقر رجل لقتلته، أنا بقول لو أن الخوف رجل لقتلته، لأنه الخوف في نفسية الشعب بيكون له أثر رهيب مدمر. وده اللي خلاني أقول إنه برغم إني أنا بدأت حياتي أؤمن بالديكتاتورية، إلا إني النهاردة بقول إنه ظهر كامل من أخطاء الديمقراطية لا يوازي أخطاء ساعة واحدة من الديكتاتورية. يكفي فيها عملية الخوف، قهر النفس من داخلها، قهر الإنسان من داخله. This is the front mess speaking. Preparations for the first game are complete. You can begin now. حضرتك بقالك كام سنة بتقرا الكلام ده؟ والله سنين كتيرة. قريت وانا تلميذ، وقريت وانا موظف، وقريت وانا عازب، وقريت وانا متجوز وعندي عيال. وقريت وانا بكامل صحتي. وقريت وانا بكامل صحتي
وأريد وأنا بعيد عنك وعن السامعين وأنا عندي المرارة. كلام يا ابني كلام. مفيش حاجة هترخص. حاجات كتيرة هترخص وتبقى بسعر التراب. أنا وأنت والأستاذ وحضراتهم أجمعين. وسع يا سيدي، وسع يا أخويا. وسع يا بتوع معلش، يا بتوع مسيرة ما تفرج. وسع يا سيدي، وسعوا يا جبلة، يا بتحطوا ما يعلاش إلا في الخارجة. خليكم اللي انتوا فيه. ربوا العيال وروقوا نفسكم ليلة الخميس ويوم الجمعة تودوا وروحوا الخرج. كفاية عليكم ساعة ورا الإمام. جاتكم 60 نيلة. 저기요. وتمشي الخطوة ترجعها. 나한테 뭐 물어볼 생각하지 마. 꽃 좀 사주세요. 부탁합니다. 나 하나도 몰라. تنسى